عاوتاني 6 الاورو ديال الدراري، وقديات حتى هما دايرين 6 الاورو. حوايج ديال العيالات 10 الاورو. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى نلقاكم الاخوان هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. كيف كتشوفوا الاخوان، لقيتونا الاخوان دابا في واحد السوق هنا في برشلونه، في سان اندريا دي بيسوس. الدراري، غادي نصور لكم الاجواء ديال السوق هنا في اسبانيا. الصراحة واخا السوق عندهم هنايا ماشي بحال السوق المغرب. حنا السوق المغرب الدراري وكنولفوا الشوا، السفنج، هنايا ما كاينش داكشي في السواق عندهم. عندهم واحد السفنج ديالهم سميتو churro، ولكن ماشي بحال ديال المغرب. يلا الاخوان، خليونا واحد like الفيديو، خليكم معنا الاخوان، غادي نصور لكم الاجواء ديال السوق. يلا خليكم معايا الدراري. السوق الاخوان كيف كتشوفوا راهم مفرشين في الشارع هنايا الحوايج، كلشي كيتباع الدراري. غادي ندخلوا الاخوان هذا السوق، نديروا دويره. Animarse hoy, hoy animarse. هنا الاخوان السراول 6 الاورو. وفي هذه البلاصة الاخوان عاوتاني 6 الاورو. هنا الاخوان بيجامات ديال العيالات، وهنا عاود الاخوان ديال الدراري، كيطمات ديال الدراري وقبيات حتى هما دايرين 6 الاورو. دابا الدراري غادي نديكم واحد البلاصة فين كاينه الجوطيه، الجوطيه بحال شكل المغرب. وهنا عاود الاخوان، هنا عاود الدراري كيف كتشوفوا حوايج ديال العيالات 10 الاورو. وهنا عاود الدراري في هاد الجهة هادي 8 الاورو. وهنا الدراري قشرات 5 في 5، 5 الاورو، 3 في 5. هنا عاوتاني 3، 5 الاورو. هنا عاود الدراري كاينين الجاكيطات ديال الجوطيه، هما هادو الدراري، والثمن يا اخوان 3 الاورو. هنا الاخوان كيف كتشوفوا هنا فين كاين مول السفنج ديالهم، هذا هو ال churro الاخوان، السفنج كيف كتشوفوا. هادشي اللي كاين الاخوان كيف كتشوفوا، هادشي اللي كاين في هذا السوق هذا الدراري. صراحة ماشي شي سوق نيت عامر بزاف، ولكن المهم فيه غير الحوايج وصافي، ما فيهش بزاف، فيه الموانط والحوايج، وهادشي اللي كاين الدراري. والبلاصه فين كاين السوق الاخوان هي هذه الدراري، الساندريا دي بيسوس. هذه station ال train الاخوان، station ال train. وها السوق الاخوان كاين هنايا في هاد البلاصة هذه فين كاين السوق. وهادشي اللي كاين الاخوان، تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو الاخوان، adiós.